شي يفرحني ذيك الدولة بلا رئيس ما تقدرش، mais الحمد لله رجع رئيس ورجعت ان شاء الله ترجع المشاريع والبرامج اللي راه كان مدايرها ان شاء الله تتكمل. وهذا واش نقولوا، الحمد لله، ديما ديما التوفيق من الله وربي يوفقه. الحقيقة لما شفنا الخطاب ولو كان قصيرا لكنه كان مطمئنا على صحته نوعا ما. يولي الارض ارض الوطن، وان شاء الله ربي يشافيه ويحمي بلادنا من كل سوء ومكروه. الحمد لله يا ربي كي شفناه وفرحنا، والله قال العائلة وكل فرحت.